تعالوا النهاردة مع بعض نعمل ألذ وأطعم كيكة شوكولاتة. هنعمل جاتو شاتو في الخلاط، هنعمل كمان صوص شوكولاتة اقتصادي. لما تجربوا الوصفة بجد هتعتمدوها. فلايك وشير لو عجبكم الفيديو، صلوا على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. وتعالوا نسمي بسم الله ونبدأ في الوصفة بتاعتنا. أول حاجة بالنسبة لكيكة الشوكولاتة، عندي بيضتين، كيس من الفانيليا 4 جرام، كوباية من السكر. هضربهم كويس قوي، وبعد كده هبدأ انزل عليهم بربع كوباية من الزيت ونص كوباية من اللبن. ممكن تستبدليها بنص كوباية من المية، وبرجع اضربهم كويس قوي. الخطوة دي ينفع تشتغل زي ما هي كده في الخلاط. في مصفى عندي هنزل بكوباية وربع من الدقيق، ربع كوباية من الكاكاو الخام، معلقة كبيرة من الكيك شيف او البيكنج باودر. ببدأ انخلهم في طبق، وبعد كده ببدأ انزل عليهم بخليط البيض والسكر والزيت واللبن، وهبدأ اضربهم كويس قوي مع بعضهم لحد لما يديني خليط كيك انسيابي وناعم. بعد كده عندي هنا صينية مقاس 18 دهنتها دهنة زيت. هبدأ انزل بخليط الكيك فيها، هبدأ اوزعه بالطريقة دي كويس قوي عشان يطلع كله ارتفاع واحد. بعد كده فرن البوتاجاز شغال على اعلى درجة حرارة سخن جدا. بدخل الصينية على الرف الوسطاني، بهدي النار عليها وسط من تحت، بسيبها لحد لما بتستوي معايا تماما. على بال ما الكيك يستوي هنكون جهزنا صوص الشوكولاتة الاقتصادي. عندي كوباية من السكر، كوباية من اللبن، نص كوباية من الكاكاو الخام، كيس من الفانيليا بيديلها ريحة حلوة. زي ما قلتلك هينفع تشتغلي زي بنفس الطريقة في الشفشة الخلاط. نزلت عليهم بنص كوباية من الزيت، هنزل عليهم ب5 مكعبات كبار من الشوكولاتة الخام، شوكولاتة خام بالحليب، والخطوة دي اختياري. وهرجع اضربهم كويس قوي مع بعضيهم، وده القوام المظبوط اللي انا محتاجاه. لو حابة تقلي قوام او صوص الشوكولاتة عن كده هتزودي في الزيت، بس ده القوام المظبوط اللي انا محتاجاه. شايفين الجمال؟ رهيب يا جماعة، طعمه حلو قوي. مستحيل تصدقي بعد ما تعمليه ان ده صوص شوكولاتة اقتصادي بدون بندق وبدون اي اضافات. طبعا الكيكة هنا معايا استوت، كانت اخدت معايا بالظبط 25 دقيقة تسوية في فرن البوتاجاز. اول ما بتطلع على طول ببدأ كده بالشوكة افتحها. وبعد كده عندي هنا كوباية من اللبن ده ساقع، هنزل عليه بمعلقتين كبار من صوص الشوكولاتة الاقتصادي اللي احنا عملناه مع بعض. هبدأ ادوب كده الشوكولاتة في اللبن. ممكن تستخدمي نص كوباية بس من اللبن لو انت حابة تقللي الكمية. بس كده. طبعا دلوقتي هسيبها تتشرب والكيكة والصينية يبردوا معايا تماما. بعد ما بيبردوا معايا ببدأ اجهز الكريمة او الطبقة التانية. عندي كوباية الا ربع من اللبن، واللبن لازم يكون معاكي متلج. هنزل عليهم بكيس من الكريمة 45 جرام. هبدأ كده اضربهم كويس قوي لحد لما القوام بيتقل معايا تماما بالطريقة دي. في المرحلة دي هنزل عليهم بمعلقتين. الأول باخد من الخليط معلقة كبيرة من الكريمة واركنها على جنب في كيس عشان أزين بيها، وهنزل على باقي الكريمة بمعلقتين كبار من صوص الشوكولاتة اللي احنا عملناه. وهبدأ أضرب الكريمة والشوكولاتة كويس قوي مع بعضيهم. وبعد كده هبدأ أنزل بيها على كيكة الشوكولاتة. هبدأ أوزع الكريمة بالطريقة دي واسويها كويس قوي. وفي المرحلة دي هبدأ أدخلها الفريزر، هسيبها لحد لما طبقة الكريمة تتجمد معايا تماما. بعد كده هبدأ أنزل هنا بصوص الشوكولاتة. شايفين صوص الشوكولاتة تقل معايا ازاي مع انه بره التلاجة؟ هبدأ أنزل كده جزء منه على الكيكة، والباقي بحطه في برطمان وادخله التلاجة عادي. بتبدأي توزعي كده طبقة الشوكولاتة من فوق،
وكده معاكي تمام، ومعاكي احلى جاتوه شاتوه عملتيه في الخلاط. ممكن ترش على الوش شوكليت شيبس، ممكن تاكليها زي ما هي. اما انا كنت شايله معلقه من الكريمه، ببدا اعمل بيها كده خطوط، وبعد كده بخلة او بعود من عيدان الشيش بتبدأي كده رايح جاي، بتاخدي الكريمة مع الشوكولاتة من فوق لفوق، فبتعملي التمويجة والشكل الجميل ده. وكده عملتي ألذ وأطعم جاتوه في البيت بطريقة اقتصادية، سهل وسريع وطعمه حلو قوي. طبعا لازم ادخلها على الأقل التلاجة ساعة قبل التقديم. وتعالوا بقى شوفوا الجمال. بعد ما خرجت معايا من التلاجة هنبدأ نقطعها ونطلع منها حتة. طبعا بتقطعيها تقطيع اللي انت حباه، حابة تقطعيها مربعات، حابة تقطعيها تقطيعة الجاتوه زي ما انت حابة. هشة وخفيفة جدا. الكيكة مع الكريمة مع صوص الشوكولاتة اللي احنا عملناه حلو قوي. اتمنى بجد تجربوها وتقولولي على رأيكم فيها. لايك وشير لو عجبكم الفيديو. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، واستنوني في وصفات جاية كتير بإذن الله.